أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان الغني المغني لا إله إلا الله سبحان الستار العيوب لا إله إلا الله سبحان الصبور الشكور لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلام الغيوب لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان القوي المتين لا إله إلا الله سبحان العالم الغائب لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري لا إله إلا الله سبحان السميع البصير لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان القادر المقتدر لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت لا إله إلا الله سبحان الغني المغني لا إله إلا الله سبحان الستار العيوب لا إله إلا الله سبحان الصبور الشكور لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلام الغيوب
القيوم لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان القوي المتين لا إله إلا الله سبحان العالم الغائب لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري لا إله إلا الله سبحان السميع البصير لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان القادر المقتدر لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت لا إله إلا الله سبحان الغني المغني لا إله إلا الله سبحان الستار العيوب لا إله إلا الله سبحان الصبور الشكور لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلام الغيوب لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان القوي المتين
لا إله إلا الله سبحان العالم الغائب لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري لا إله إلا الله سبحان السميع البصير لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان القادر المقتدر لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت لا إله إلا الله سبحان الغني المغني لا إله إلا الله سبحان الستار العيوب لا إله إلا الله سبحان الصبور الشكور لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلام الغيوب لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان القوي المتين لا إله إلا الله سبحان العالم الغائب لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال لا إله إلا الله سبحان الحليم
الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري لا إله إلا الله سبحان السميع البصير لا إله إلا الله سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان القادر المقتدر لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت لا إله إلا الله سبحان الغني المغني لا إله إلا الله سبحان الستار العيوب لا إله إلا الله سبحان الصبور الشكور لا إله إلا الله سبحان الغفور الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلام الغيوب لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الوهاب لا إله إلا الله سبحان الحي القيوم لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان القوي المتين لا إله إلا الله سبحان العالم الغائب لا إله إلا الله سبحان الملك النصير لا إله إلا الله سبحان الدائم القائم لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي لا إله إلا الله سبحان الكبير المتعال لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان الرحمن الرحيم لا إله إلا الله سبحان العلي العظيم لا إله إلا الله سبحان الواحد الأحد لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق لا إله إلا الله سبحان الخالق الباري لا إله إلا الله سبحان السميع البصير لا إله إلا الله
سبحان الغفور الودود لا إله إلا الله سبحان القادر المقتدر لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله سبحان الصمد المعبود لا إله إلا الله سبحان الرقيب الحفيظ لا إله إلا الله سبحان المحيي المميت